قد ايه مبسوط؟ مشتاق اني اطلع على شي مراية. بدك تشوف؟ يعني مبدئيا الاحساس كثير حلو. شو هالمركز انتم هون؟ اوه كثير قوي. نحن اهم مركز مش بس بالشرق الاوسط، بالعالم كمان. بتواضع. خليني اشوف. بدك تشوف؟ ايه دخيلك، خليني اشوف. ياي. اوه ترى يا لطيف، شو هيدا؟ شو هيدا؟ شو هيدا؟ شو هيدا؟ شعر طبيعي ولا أحلى من هيك. 100%. شو هيدا؟ إنسان جديد. بصلة بصلة زرعناهم. إحساس بصلة بصلة؟ يا لطيف يا لطيف، ما أحلى. أحلى نتيجة طبعا. خليني أمشي بهالحي وخليهم شوف شو بدهم يعملوا هول العالم. هلا حتغير نفسيتك كلها، كل حياتك حتتغير. تسلمي دكتورة. اهلا ابو عبدو، اهلا. sorry اوعى فت وقت غير مناسب او شيء. لا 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 تفضل تفضل. لك مين؟ لهون بده يتفضل. شو لك مين؟ لك بحبه كثير هيك. ما حبني ولا حبك ها؟ لك ما عرفتك، اعطيني بوسه. اتركني. بتعرفوا بعض؟ شو بحب بعرفه منيح، انا بحبه كثير، اعطيني بوسه. بوسك حيه. اعطيني بوسه. ما زيح وجهك لهون بعمل لك. اعطيه بوسه لابو عبدو. ابو عبدو بدي لك نعيما ومبروك. ما تقول لي لا نعيما. شو حلوين؟ لك هودي بصله بصله بيزرعون. لك زيح عني بقى. بصله بصله كثير حلوين. ابو عبدو بس تحكي معي بروم بوزك لهونيك. ليش ما عمل شيء بوتوكس؟ عمل بوتوكس كمان. لا شو بدي اعمل البوتوكس؟ بدي بالبقلب بوتوكس. بعدين لشو؟ بوتوكس كثير منيح البوتوكس. لك حاج تقول لي بوتوكس وتنفخ علي وتعمل لي هالقصص، حل عني يا خيي. دكتورة بدي من عندك هيدي المرهم لانه خلصت هيديك الحنجور. ايه ايه هيدا الحنجور اعطيتيني اياه خلص، بدي بعد لانه مطرح الشعر هيدا. هلا السكرتير بيقول لها توصف لك زيت المرهم. اكيد اذا بتريدي شو بدك فيه؟ بدك اتركوه بيجوي بيقرف مقلط. استاذ مطر علينا انا ليك، انا شلت هودي الشعرات كلهم ها. ليه؟ هلا عم بحط مطرحهم المرهم كله هيدا للحنجور. يا عليك يا عليك، مشان ما يعمل التهابات. ليش اصلا شعرك مين كان طايقة؟ ايوه انا هيك اريح، هيك صارت احسن. ايه اريح اريح لكل البشرية، للشوب للبرد للشتي للشتي. بقى حبيتك بالصيف. إيه ما تزعلوا لابو عبدو، ما تزعلوا، قلت لك بدك تقول له ميرسي. ايه بتقول لي ميرسي عشان بدي شو له معي لقول له ميرسي؟ شو لي؟ لا بدك تشكره لابو عبدو. إيه ابو عبدو له خير كثير عليك. هول شعرات مين اللي براسك؟ انا تبرعت فيهم هودي شعرات. شعرات مين؟ الله لا يوفقك. هول شعرات ابو عبدو. ولي على هالقصة. هلا هول اللي هون شعرات ابو عبدو؟ إيه عم بقول وين شايفهم؟ هاي شعرات انك طالعين في احلشون شوي. ايدك ما تحلشين. ايه دكتورة لحظة، هيدا حطيتي لهم من كل الميلات اللي من الصدر ومن تحت الباط وكله كله كله. من وين؟ انا مجمع كل شعر من كل الميلات، صاروا كلهم ها. ايه بصلي بصلي صاروا بقلب راسك. ان شاء الله بتنباعي بالعزا انتو وياه. بدي بقهم. لا بدي بقهم، بدي بقهم. لا بدي بق. ولك قرفنا يا زلمة. لك العمى بقلبك انت. يا وظفك.